صح نيجيريا عندها هجوم قوي، بصح حنا عندنا دفاع اقوى. شوف بوداوي هنا كيفاش سلكها، شوف دقيقة الاخرى يا جدك قاسها برجلو سلكنا بيت. زيد شوف بالعيد براسو سلكنا مع هدف محقق في دقائق الاخرين هذو يا جدك، كنا ما نروحوش prolongation. نزيد لكم حاجة، حنا نلعبو contre انفسنا، ماشي نلعبو contre نيجيريا. منتخب جزائري يلعب ضد نفسه. هنا نيجيريا سجلت 3 اهداف ضد تونس، صح عندهم هجوم قوي، بصح شوف تونس كيفاش دارت عليهم في دقائق الاخرين، مجرد ربع ساعة هدف اول من عرضية، راك شفت retrait للراس بيت. زيد هدف الثاني خطأ فادح من الدفاع تاعهم، قاست في يدو ركلة جزاء. تخوفنا نيجيريا؟ لا لا، شوف تونس قريب ماركت في الدقيقة الاخرى égalisات من 3-0 قريب égalisات. هذا هو المعيار تاع الماتش تاعنا. نيجيريا ما تخوفش، حنا اللي نخوفو رواحتينا. ابا نقول لك مربوحة ان شاء الله، من بعد ندير تشكيلة ان شاء الله، هيا تربحوا.